ازاي تبرر اي مصيبه او اي حاجه تحصل لك لاي حد من غير ما تطلع حمار؟ وهنطبق نظريه التبريرات دي في اول شخص، مثلا ابوك لقاك بلغت وما شاء الله كتفك بتقد كتاف رحمه محسن، وقال لك يا ابني تعالى يا ابني اشتغل معايا في الورشه وهتاخد كل حقوقك من قانون العمل، وهم سندوتشين الطعميه وخرطوش الشاي، وانت اصلا طموحك كوبايه لاتيه بشاليمو وطبقين سوشي. طبعا انت تحاول تقول له يا حاج انا مش عايز اشتغل، عايز اكون انفلونسر، عايز اكون نصاب تداول والعب بالعملات، عايز افطر من ستاربكس وماك، عايز اسكن في رمازه. بس هنا ابوك هيشد لك واحده اسكندريه من مناخيره، ده لو محترم، غير كده هيشد لك بنطلونه وخيالك انت هيكمل. ونيجي لحظه التبرير، هنا تبرر له وتقول له يا حاج وانت مش صارف عليا عشان تشوف لي حاجه كبيره، ولا لا مؤاخذه سهيت امي وجبتوني عشان ابقى مكلخ زيك؟ تقولها كده بكل ثقه، مكلخ زيك. ولو جنزر معاك قول له هبقى ديرر ولا اجدعها والتر وايت، او تقول له لو ما بقتش كده هقطع نفسي بموس، بس يبقى ده احمد العوضي في بدل فائد، يبقى مقنع كده. وبعد كده هتقدر تحط عينك في عينه بكل بجاحه، او عينه في عينك، اهم حاجه يحصل اي كونتاكت لكله ثقه ده، وكده خلصنا من ابوك. نيجي لموقف تاني صعب شويه، مثلا حبيبتك اكتشفت انك بتخونها في الشات، او كشفتك متلبس في التوك توك او في العربيه اللي انت شغال عليها اوبر. تعمل ايه؟ الموضوع سهل وبسيط جدا، انت ما تخافش، دول كائنات اكتر عاطفيه من السوس الاردنيه. تعالى كده في وشها واتكلم معاها بثقه وقول لها فين واخونك مع واحده، ده انت المفروض تفرحي لي يا ستي، مش بكتسب سكيلز جديده بحطها في السي في الذكوري بتاعي، مش احسن ما تكتشفيني اني فان بوي بمص رقاب الشباب؟ خليها رقابيهم بس. وبعد كده تمسكها من وسطها وتقبل لها راسها كده، وتقرب من وشها تتكلم بصوت واطي كله انا بضحي ده منك عشانك انت، وشم بقى ريحه الاستروجين اللي هيفيح منها. طبعا الكلام اللي قلته ده كله الهزار، غرضه ثم غرضه ثم غرضه الهزار. وجرب كده، لو جاب نتيجه اقسم بالله لا خلي الفيديو ده بعضويه، اي حد ورايح داخل خارج من الفيديو يدفع فلوس. يلا بقى اعمل لايك وسبسكرايب عشان يبقى ببلاش، يبقى متاح للجمهور.